يلا خوتي المشاهدين، واحد الفاصل ونرجعوا للفيديو. انا فرحانة بالتفاعل ديالكم اللي تفاعلتوا معايا في الباقه اللي درنا ديال العيد الكبير، وكنشكر المشاهدين بزاف اللي شراو من عندنا هاد الباقه ديالنا ديال العيد الكبير وشكروها لينا بزاف بزاف. يلا خوتي، الهضرة اللي قالت لكم لاله فاطمه، كنشكركم على الدعم ديالكم اللي دعمتونا على داك العرض اللي قدمنا لكم في ايامات العيد الكبير. هضروا معنا الناس وشكرونا وبغاو الزياده، ودابا راه حنا درنا عرض ثاني اللي غادي نديرو بهذه المناسبة ديال الصيف، اللي عندنا عسل من الطبيعة شيدمي 100%. وبهذه المناسبة ان شاء الله يا ربي جبنا لكم واحد الباقه جديدة اللي كتكون من كيلو ديال العسل الخروب، كيلو ديال عسل الليمون، املو باللوز وزيت اركان وعسل الليمون. والهدايا هما هادو ديالنا كتكون من الشهده ديال العسل، ورق المورينغا، والزعفران ديال تاليوين الحر. عروض خاصة ان شاء الله يا ربي، والتوصيل داخل المغرب فابور ان شاء الله يا ربي. تتوصلك الباقه ديالك اللي تخلص، واللي عجباتو هاد الباقه يتصل بينا على هذا الرقم اللي لتحت في الشاشة، وراه فيه الواتساب، يتصل بالواتساب ديالنا وراه غادي نجاوبكم ونخليكم مع الفيديو.